هذا ال live برعاية Fruity Cocktail، Fruity Cocktail، jus بنين ينحيلك الغبينة. جمعة مباركة، السلام عليكم خوتنا العزاز، خوتي وخياتي كاع الناس اللي تبع في هذا ال live، la famille. علاش داروا عليك وما يحبوش الراجل؟ واي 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 واي، راك شايف هذه هي. شكون دار علينا يا خويا؟ شبيه باينة كي تكون الاول لازم يكون عندك بزاف انتقادات، هذا ما كان. سمحوا لنا كي رانا ناجحين، نموتوا عليكم خوتي العزاز. و راهو جاي جديد بقوة، احنا درناش ال live هذا باش نحكوا على فايس ما يهموناش، حاجة اللي ما تهمنيش انا ما نحكيش عليها، حاجة رديئة ولا حاجة ماشي niveau تاعي مش كاع نهضر عليها. احنا درنا ال live هذا باش نهضروا شوية ونقول لكم بلي راهو جاي جديد، رانا خدامين، وكي يكون ال vide بزاف وواحد اللي يكون طايح بزاف هو اللي يهضر في الناس، هذا ما كان. voilà bon خوتي السلام عليكم، استنونا بقوة نهار الحد ف la chaîne officielle تاع سكاي برود نحطوا الاغنية ماضي من البوم اتلانتيس. استناو الفيديو ف la chaîne officielle سكاي برود نهار الحد ان شاء الله، كونوا بقوة. وكاين بزاف les surprises، كاين بزاف خدمة، كاين بزاف انتاج. حنا رانا هنايا باش نسولاجيو ال public تاعنا ونطلعو ال niveau، وربي يهدي جميع واحد راهو جهل ولا مرض، ربي يهديه. والانتاج والانتاجية bien sûr، وربي يخليكم لينا. وكل حاجة في وقتها مليحة، كل حاجة في وقتها مليحة. لازم حاجة كي تجي حاجة في وقتها تجي مليحة. لا لا خو، هذه هي. نموتوا عليكم خوتي العزاز، استناونا بقوة نهار الحد ف la chaîne officielle سكاي برود، تي سي او production. big dédicace لكاع الناس اللي تسمعنا، الناس اللي تبعنا، نحبوكم، نموتوا عليكم ونحترمكم بزاف، راكم تاج راسي. والسلام عليكم ورحمة الله.